السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة طلاب Primary 4. أهلا وسهلا بكم with you Mr. محمد النادي. Today inshallah we'll start to make a revision on the November curriculum. Let's start the first question with choose the correct answer. من الأسئلة الأساسية يا أولاد في الامتحان عندنا لازم بيجيلي question فيه choose the correct answer. مهم جدا ان انت تركز ان انت ما تختارش الاجابه على طول. لو في حاجه فيها ستيبس اعمل الستيبس الاول عشان خاطر تكون متاكد من الاجابه بتاعتك. لو في بلس او ماينس اعمل الستيبس بتاعتك الاول عشان خاطر تضمن الاجابه بتاعتك ان شاء الله تكون صحيحه. نمبر 1 بيجي يقول لي ان ال 5 كيلو جرام equals 5000 E. فلما اجي اختار فبقول والله انا عارف ان الكيلو جرام فيه 1000 جرام، يبقى ال 5 كيلو جرام فيها 5000 جرام. نمبر 2 9 متر minus 80 سنتيمتر، يا ترى equal 1 ولا 10 ولا 100 ولا 820؟ فبقول له أول حاجة أنت عاوز تطلع الأنسر بالسنتيمتر، وهنا 9 متر وهنا سنتيمتر، يبقى أول حاجة لازم المتر دي أغيرها أخليها سنتي. إزاي يا مستر؟ أنا عارف إن ال 1 متر فيها 100 سنتيمتر، يبقى تتغير تبقى 900، تتغير تبقى إيه؟ 900 سنتيمتر. يبقى أنا دلوقتي مطلوب مني هعمل ال 900 minus ال 80. So 0 minus 0 equals 0. 0 minus 8 can't be. So borrow here تبقى 8 وهنا يا مستر هتكون 10. و 10 minus 8 equals 2. بعدين ال 8 تنزل فيطلع معايا الانسر 820 سنتيمتر. يبقى الستبس عندنا مهمة جدا لازم تعملها قبل ما تحل الكويستشن عشان تتأكد ان الانسر بتاعك مظبوط. Question number 3. يا ترى how many liter equals 17,000 مليلتر؟ كلنا عارفين ان اللتر فيه 1000، يبقى كام يدينا 17,000؟ اقول له يبقى 17 لتر. 17 لتر تدينا 17,000 مليلتر. طيب a line plot has a scale of 4. بيقول لك لو انت عندك line plot السكيل اوف 4 يعني كل مره بنزود 4، كل مره بنزود كام؟ 4. بيقول لك ان الفيرست نمبر on the scale is 8. بيقول لك اول نمبر عندك 8، يبقى النمبر اللي بعده هيكون كام؟ بيقول لك السكيل بتاعنا 4، معناها ان كل مره هنزود 4. فلو بدأنا ب 8 يبقى اللي بعدها هتكون 12. اللي عرفني لان هو قايل لي السكيل 4. وبعد ال 12 هتكون 16، وبعد 16 تكون 20، وبعدين 24، وبعدين 28 and so on. يبقى البدايه بتاعتنا قال لك الفيرست نمبر از 8، يبقى انا كتبت في الاول 8. النمبر اللي بعده هيجي كام يا مستر؟ مش شرط يبقى 16 بقى، مش عشان اوله 8 يبقى كل مره ازود 8، لا هو قال لي السكيل بتاعنا كام؟ 4، يبقى كل مره نزود 4 increased by 4. طيب there are 6 marks on the line plot. قال لك في 6 marks او 6 علامات او 6 ارقام 6 numbers موجودين على اللاين بلوت. ادي 1 2 3 4 5 6، ادي ال 6 numbers اللي كتبتهم. بيقول لي what is the last number؟ مين اخر نمبر عندي؟ قال لي 28. يبقى اخر نمبر عندنا في اللاين بلوت هو مين؟ 28. يبقى تاني لازم تركز مين الفيرست نمبر اللي موجود عندك، السكيل عندك بتزيد بقد ايه، وتشوف كام نمبر عشان توصل للاخير اللي هو عاوزه. نمبر 5 the elapsed time from 350 to 7. elapsed time اللي هو الوقت اللي انت خدناه من 350 لغايه 7، يبقى اقول له ان انا بروح اعمل ماينس، تبقى 700 ماينس 350. وبقول له يا مستر خلي بالك وانت بتعمل سبتراكت من ايه، بقول له ان الزيرو زيرو ما ينفعش اعمل لها ماينس 50 لان الزيرو زيرو اصغر من ال 50. طب نعمل ايه؟ بروح اعمل بورو، بستلف. هعمل بورو من مين؟ من ال 7، فال 7 becomes 6. بس قال لي خلي بالك لما بتعمل بورو 1 اور، لما بتعمل بورو 1 اور ده اور ومينتس، اوكي؟ فال 7 دي اور، فلما انا خدت منها 1 اور هتروح الناحيه الثانيه تبقى 60 مينت، فالزيرو زيرو دول هيتغيروا يبقوا ايه؟ يبقوا 60. يبقى ركز لما بتعمل بورو 1 اور مش بيروح 1 عادي خالص جنب الزيرو يبقى اسمه 10، لا ال 1 اور هيتغير يبقى اسمه ايه؟ 60 minute. وابدا اعمل subtract 0 minus 0 equals 0، 6 minus 5 equals 1 and 6 minus 3 equals 3. يبقى the elapsed time between 350 to 7 it's 3 and 10 minutes. 3 hour and 10 minutes. The next one 17 kilogram and 7,000 gram. طبعا 17 كيلوغرام يعني 17,000 بتزود 3 0 مش 2 0 بس حبايبي، يبقى 17,000 اكيد اكبر من ال 7,000.
The next one, the next question. The area of the rectangle with 5 cm long and 3 cm wide. طب يلا بينا نفتكر الريكتانجل. اول رول هنفتكره في الريكتانجل. يلا النوت بوك بتاعتك لو معاك نوت بوك او البيبر بتاعتك، واكتب معايا النوتس مهمه جدا. ايه هي؟ ان انا عندي لو انا معايا الشيب اوف ريكتانجل، الاريا بتاعته اوف ريكتانجل بتكون length times width. length times width. length times width. طب لو حبينا نجيب البريمتر اوف ريكتانجل بتكون length plus width by 2. length plus width by 2 او 2 length plus 2 width، او بنعمل لهم كلهم بلس length plus width plus length plus width. يبقى البريمتر بيعمل كله بلس، او بنعمل length plus width by 2 او 2 length plus 2 width. اما الاريا هو رول واحد، هي length times width. length times width. طب لما يطلب منك الاريا اوف ريكتانجل معناها ان انا هعمل 5 times 3، و5 times 3 تطلع معايا 15. بس يا ترى 15 سنتيمتر ولا 15 سنتيمتر سكوير؟ قال لي الاريا بتكون سنتيمتر سكوير. احفظ دي كويس. 15 سنتيمتر سكوير. السنتيمتر العالي دي بتاعت البارامتر، اوكي؟ اما السنتيمتر سكوير اللي هي 2 اللي مكتوبه فوق دي، اللي هي سنتيمتر وعليها 2، دي تبع الايه؟ الاريا. يبقى ما تنساش، يبقى الانسر عندنا يطلع 15 سنتيمتر وعليها 2. The next question. يا رب نكون كتبنا الرولز بتاعت الريكتانجل، عشان كمان شويه هنكتب الرول بتاعت مين؟ السكوير. طيب يلا بينا. ها، The value of y is، مديني يا مستر in the opposite figure الشيب اللي قدامنا هنا اهو ده، اوكي؟ مديني البريمتر بتاعته 24. طبعا الشيب ده ريكتانجل. مديني اللاين هنا ب 6 وعاوز يعرف اللاين التاني ده بكام. فبقول له لو اللينث ب 6 يا ترى الويتس عندنا بكام؟ وانا مديك البريمتر. فبقول له طيب لو ده 6 يبقى اللاين التاني ده كمان 6، صح كده؟ ولو ده واي يبقى الناحيه التانيه واي. يبقى هنعمل ايه؟ فبقول له اول حاجه هنعملها، انت مديني البريمتر كله، فبقول له ان 6 بلس 6 تطلع معانا كام؟ تطلع معايا 12، صح كده؟ يبقى انا هعمل 24 ماينس 12 تطلع معايا equals 12، وال 12 دي هعمل لها divided 2. 12 هعمل لها ايه؟ divided 2 تطلع معايا equals 6. في حد تاني يقول لي بص يا مستر احنا ممكن نعمل حاجة تانية. ايه هي يا اولاد؟ انا ممكن اعمل اول حاجة 24 divided 2 واللي يطلع معايا هعمل له ماينس ال 6 اللي موجودة معانا. ف 24 divided 2 equals 12 ماينس 6 برضه تطلع بايه؟ ب 6. الاسهل اللي انا بقوله ان انا بعمل 6 بلس 6 اللي هو بعمل ريبيتنج للنمبر 2 تايمز ان هو مديني بريمتر، ف 6 بلس 6 12. عملنا بعد كده 24 ماينس 12 واللي طلع معايا عملت له ديفايدد 2. طب ليه انا بقول دي اسهل؟ لان النمبر اللي هيطلع معايا هنا هيكون نمبر صغير شويه، هيكون غالبا تبع تيبل 2 اللي احنا حافظينه. The next, the perimeter of the opposite complex figure. لما احب اجيب البارامتر معناه انا بعمل بلس فور اول سايد، بتاكد ان كل السايدز موجوده معانا ولا لا. طيب تعالى نشوف كده. قال لي يا مستر اللاين اللي فوق ده للاسف مش موجود معانا. طيب انا محتاج اعرف اللاين ده بكام. فاللاين ده الاوبوزيت ليه اللي هي ال5 وال2، ده معناها ان اللاين ده هيكون ب7. طيب واللاين ده موجود معايا ب2 واللاين ده موجود معايا ب5، فاضل معايا اللاين ده. بقول له طب الاوبوزيت ليه هي ال5 وال2، فلو انها لاين صغير معناها ان انا بعمل ماينس مش بلس، يبقى 5 ماينس 2 تطلع معايا ب 3. وبعدين اروح اعمل لهم بلس تبقى 5 بلس 7 بلس 2 بلس 5 بلس 3 بلس 2، هتطلع معانا يا مستر 5 بلس 7 12 بلس 2 14 بلس 5 19 بلس 3 22 بلس 2 تطلع معانا equals 24. The next, the perimeter of a rectangle with 15 centimeter long and 10 centimeters wide. لسه قايلين من شويه ان perimeter of rectangle هي length plus width by 2. يعني ممكن اقول 15 plus 10 واللي هيطلع معايا اعمل له by 2. او واحد تاني يقول لي لا يا مستر انا ممكن اعمل 15 plus 10 plus 15 plus 10، اقول له برضه صح ما يجراش حاجه. طبعا 15 plus 10 25، 25 by 2 هيطلع معايا equals 50، او 25 plus 25 يطلع معايا equals 50 اهي 25 و 25. 5 plus 5 10 0 carry up 1 و 3 plus 2 equals 5، فيطلع معايا الانسر بايه؟ ب 50.
طيب انا كده خلاص عرفت الريكتانجل، الرول بتاعت الريكتانجل الاريا length times width، length times width، والبريمتر length plus width by 2. يلا بينا نروح لمين؟ نروح للسكوير. طيب السكوير بقى هنعمل ايه في السكوير؟ قال لي السكوير الاريا بتاعته سايد باي سايد، الاريا اوف سكوير لو معاك سكوير فالاريا بتاعته بتكون سايد باي سايد، دي الاريا اوكي. طب والبريمتر؟ قال لي البريمتر بتكون سايد باي 4، سايد باي 4 ليه؟ لان احنا عارفين ان السكوير عنده الاول سايدز ار ايكوال، كل السايدز بتاعته قد بعض. فما يقول لك الاريا اوف سكوير ايكوال ايه تروح قايل له سايد باي سايد، اللي هي نفس الفكره بتاعت length باي width. اوكي يبقى الاريا اوف سكوير هي سايد باي سايد او length باي width. تمام، بس هو عنده اللينث والويدث الاثنين قد بعض. طيب اما البريمتر اوف سكوير اوف سايد لينث 10، لو انت عاوز تجيب البريمتر يبقى بنعمل السايد باي 4، يبقى هنقول 10 باي 4 تطلع معايا ايكوالز 40. يبقى هو حد يتلخبط ويختار ان الاريا سايد باي 4، لا الاريا هي سايد باي سايد، او ممكن نقول عليها لينث باي ويدث، بشرط طبعا ان اللينث والويدث هما الاثنين ايه ايكوال لبعض. The next question 5 by 9 equals 9 by what؟ خلي بالك ان 5 by 9 equals 9 by 5، والرول دي البروبلم دي او البروبرتي دي بنسميها commutative. commutative احفظ بقى، يبقى الكوميوتيف هو اللي بنعمل تشينج للايه؟ للنمبرز. طيب 375 by what equals 37500. ما تزعلش نفسك، والله نفس ال 3 ديجيت هم الاكسترا عندنا 2 0، فلو نزلنا هنا 2 0 نزل معاهم بس 1، فيبقى النمبر اسمه 100، يبقى اسمه ايه؟ 100. طبعا 0 by any number equals 0 دي بنسميها 0 property، 0 property اوكي. طيب next question, which equation would be the best to include in an explanation of the commutative property of multiplication؟ مين فيهم هنا بيديني الكوميوتيف؟ لسه شارحين من شويه ان الكوميوتيف هو بيعمل تشينج للنمبر، فبقول له تبقى 3 by 5 equals 5 by 3. هي دي الوحيده الكوميوتيف property، هي دي الوحيده الكوميوتيف ايه؟ property. امال الليتر سي يا مستر بنسميها ايه؟ اللي هي 6 by 4 by 2 دي بنسميها associative. احفظ بقى اسمائهم associative. ودي letter B بنسميها distributive، وليتر D بنسميها الايدنتيتي. اوكي، وهنا الاسوشيتيف احفظ اساميهم عشان لو جولك في الاكزام تبقى انت عارف كل واحده اسمها ايه. خلاص، يبقى الكوميوتيف هي 3 by 5 equals 5 by 3. اما الاسوشيتيف اللي هي 4 by 16 قسمنا 16 خليناها 11 و 5. الايدنتيتي بروبرتي اللي احنا عملنا باي 1، ولو بلس يبقى بنعمل بلس 0، لو بلس بنعمل ايه؟ بلس 0 اوكي. اما في الباي تبقى باي 1 ودي بنسميها الايدنتيتي بروبرتي. طيب the next number 17 which one of them is associative property؟ اتفقنا الاسوشيتيف بيكونوا 3 نمبر ويكون في براكت، فتبقى 3 by 7 by 2 equals 3 by 7 by 2، بس هنا عملنا البراكت على 3 by 7 وهنا عملنا البراكت على 7 times 2. The next, a box has 7 green balls. The box has 5 times as many as yellow balls as the green ball. So how many balls are in the box? So we will do 7 by 5 تطلع معانا equals 35. The greatest common factor of 18 and 27. greatest common factor يا ترى ال 1 ولا 3 ولا 6 ولا 9؟ فبقول له ان اكبر نمبر ينفع لل 18 وال 27 هو ال 9. اكبر نمبر عندنا ينفع لل 18 وال 27 هو مين؟ ال 9، لان ال 18 هي 9 باي 2 وال 27 هي 9 باي 3، وطبعا ال 2 وال 3 ما ينفعش ناخد منهم اي فاكتورز تاني. اما ال 6 ما تنفعش مع ال 27. طب لو 3 هتنفع، بس ممكن الاقي نمبر اكبر من يبقى هو الجريتست كومن فاكتور. او بتروح تعمل الطريقه الثانيه العاديه بتاعتنا، ان انت بتطلع الفاكتورز لل 18 اللي هي 1 18 2 باي 9 و 3 باي 6، وتمسك ال 27 كمان تطلع لها الانسر 1 و 27 و 3 باي 9، فهتلاقي ان ال 9 عندك هو اكبر كومن فاكتور عندنا، اكبر جريت اللي هو الجريتست كومن فاكتور. Number 20 مين هو ال common factors of all numbers؟
common factor of all numbers هو ال1 common factor. ما قلتش greatest common factor، بقول common factor. ده الفاكتور اللي موجود عند كل النمبر. الفاكتور موجود عند كل النمبر هو مين؟ ال1. يبقى the greatest أو the common factor of all numbers is 1. The common factors of all number is 1. ركز كويس. The common factors of all number is 1. 21 which of the following are the common factors of 15 and 25. مين في النمبرز الجايه تنفع 15 و 25؟ شور ال1 اكيد معانا، وبالتالي فالانسر كلهم فيهم 1. مين تاني يا مستر؟ قال لي يا ترى 3 تنفع؟ قال لي 3 تنفع مع ال 15 بس ما تنفعش مع ال 25 لان مفيش 3 باي حاجه تدينا 25. طيب ال1 وال5 قال لي طبعا لان ال5 موجوده مع ال 15 اللي هي 5 باي 3 وال 25 تنفع 5 باي 5 يبقى ال1 وال5 اجابه صحيحه. Which number is a multiple of 9؟ عرفنا multiple يعني بكتب table 9. فال1 لا، ال1 common، ال1 factor لل9 ما ينفعش يكون multiple. ال3 factor لل9 ما تنفعش تكون multiple. المالتيبل يعني table 9 9 0 9 18 27 36 وهكذا. لو بسمع table 9 ده المالتيبل اوف 9 يعني بنسمع table 9. فال9 عندنا المالتيبل دي هيكون 27. The next number، مين هو النمبر اللي عنده الفاكتورز 1 و 2 و 4 و 5 و 10 و 20؟ قال لي اكيد هيكون ال 20. Next one، مين في النمبرز دوت is not prime number؟ وبالمناسبة تعالى اكتب في النوتس بتاعتك مين هم البرايم نمبرز عندك عشان تحفظه. البرايم اصغر واحد ال 2 وبعديه ال 3 وبعديه 5 وبعديه 7 11 13 17 19 and so on. البرايم نمبر بيكون عنده only 2 factors. برايم نمبر بيكون عنده بس only 2 factors 1 and itself. يعني لو جيت سألت ال 2 مين الفاكتورز بتاعتها هتقول لي 1 by 2. لو جينا سألنا ال 3 هتقول لي 1 by 3. لو جينا سألنا ال 5 هتقول لي 1 by 5. لو جينا سألنا 19 هتقول لي 1 by 19 ومفيش فاكتورز تاني غير كده تديني النمبر ده. تمام؟ يبقى البرايم نمبر كده عرفناه. طيب احنا عرفنا كده البرايم. بعد كده في اللي هم الايفن نمبر. الايفن اللي هم 0 2 4 6 8. والاود نمبرز هم 1 3 5 7 9 and so on. تمام؟ طيب فاضل بقى الكومبوزيت نمبر او الكومبوزيت نمبر. الكومبوزيت نمبر دوت اللي هو اي نمبر ما يكونش برايم ما عدا الزيرو والوان طبعا. يعني الزيرو ولا هو برايم ولا كومبوزيت والوان ولا هو برايم ولا كومبوزيت. اكبر من كده بقى النمبر اللي ما ينفعش يكون برايم يبقى على طول كومبوزيت نمبر لان هو بيبقى عنده more than 2 factors. يبقى الكومبوزيت نمبر any number has more than 2 factors. طيب يبقى مين النمبر هنا is not prime؟ يا ترى ال1؟ قال لي ال1 not prime. ال2 prime، ال7 prime، ال11 prime. يبقى الوحيد اللي not prime هو مين؟ قال لي هيكون ال1. The next 2 by 5 by 4 هنا تبقى 2 by 5 by 4. The next 3000 by 5 3 0 بينزلوا 5 by 3 equals 15,000. The next أي نمبر بعمل له by 0 يطلع معانا الانسر equal 0. 28 2 by 3 by 4 2 by 3 تطلع معانا 6 by 4 يطلع معانا الانسر 24. 3 by 50 3 by 50 يا اما بننزل الزيرو و 3 by 5 15 يعني 150 اللي هي بنسميها 3 by 5 by 10 لان ال 50 دي عملنا لها decompose وخليناها 5 by 10. The next 30 600 equals how many 100؟ ال 100 ده بيبقى عنده 2 0 في البوكت بتاعته فنكنسل ال 2 0 مع ال 2 0 اللي هنا فيطلع معايا الانسر equals 6. The missing factor in the box equals لو هنا 70 وهنا 10 فبسأل نفسي 10 by what equals 70 فبقول له 10 times 7. 2 by 6 by 3 تطلع هي يا مستر 2 by 6 equals 12 by 3 فالانسر موجود معانا اهو 12 times 3. The next 6 by 5 هي 5 by 6 ودي سميناها ايه؟ commutative. اسمها ايه؟ commutative. احفظ اساميهم. طيب 35 by 0 equals 0 دي بنسميها 0 property. 0 property. 1 by 15 equals 15 ده اسمها identity property of multiplication. identity property of multiplication. 51 by 100 2 0 ينزلوا بعدين ال 51 تبقى 5100.
The next 8 by 31 equal 31 by 9. فيطلع معايا letter A هنا هتكون بكام؟ ب 9. يبقى بدل ال A حطينا مكانها 9 ودي اللي هي ال commutative property. 301 هي نفس ال 301 هنا بس مزودنا عليهم 2 0 اللي هم ال 100 اللي هم الايه؟ ال 100. Which equation would be best to include in an explanation of the commutative property of multiplication؟ طالما قال لي commutative يبقى انا بعمل change للبليس يبقى 9 by 6 equal 6 by 9. Determine which choice best shows the identity property of multiplication. يعني فيها by و identity يعني فيها 1 يبقى 1 by 6 equals 6. 1 by 6 equals 6. Which choice zero property يعني zero property يعني عملنا by zero عملنا by zero يبقى letter D. مين فيهم تبع الاسوشيتيف؟ الاسوشيتيف بيكون عندنا 3 numbers ما بينهم multiply ويكون في bracket يا مستر. فبقول له يا ترى 3 by 7 by 2 equal 3 by 7 by 2 اللي هي letter B. تمام؟ ومحافظين على الترتيب بتاعهم. يبقى كمان مع الاسوشيتيف كمان الترتيب بتاعنا مهم لازم نكون محافظين عليه لان ليتر دي برضو هي شبه الاسوشيتيف بس ملخبطين فدي مدخلين معانا كمان كوميوتيتيف. اما الاسوشيتيف بس ان كل نمبر الفيرست فضل في الفيرست زي ال 3 فضلت مكانها، 7 مكانها، ال 2 مكانها بس لغايه غيرت بس الايه؟ البراكت. question number 2 اللي هو الكومبليت. احنا خلاص خلصنا التشوز. تعالى بقى نشوف الكومبليت بيعمل معانا ايه. كومبليت ببدا اطلع الانسر 8 كيلو جرام and 37 جرام. كل اللي احنا عارفينه ان ال 8 كيلو جرام بتطلع من جيبها 30 يعني هتبقى 8000 ومعانا ال 37 فيطلع ال 37 ال 7 تنزل مكان الزيرو وال 3 تنزل مكان الزيرو وبعدين الزيرو في ال 100 ينزل وادي ال 8 زي ما هي. او ممكن نعمل 8000 بلس 37 فهتلاقي الانسر يطلع معانا بالشكل ده. طيب 1 week and 3 days equal how many hours؟ ركز. ال 1 week فيها 7 days، ال 1 week فيها 7 days. طيب لما يكون معايا 7 days و 3 days فيطلعوا كلهم 10 days. طب ال 10 days فيهم how many hour؟ فبقول له والله الداي فيه 24 hour يبقى هعمل 10 by 24 يطلع معايا الانسر 240 hours. يبقى انا الاول غيرت الويك خليتها day وبعدين الداي غيرتهم كلهم خليتهم hours. طيب لو انا دلوقتي عاوز اعمل change from millimeter to centimeter and millimeter how can we do it؟ فبقول له سهله خالص يا مستر. الملي ما بينه وما بين السنتي هو 10. احنا عارفين ملي سنتي دي سي متر كيلومتر. ملي سنتي دي سي متر كيلومتر. ما بين الملي والسنتي 10. ما بين الملي والسنتي قد ايه؟ 10. فبيقول لي ال7 اللي في الوانس تنزل فين؟ في السنتي. وبعدين ال9 في التنس تروح عند السنتي وادي ال8 كمان ينزل عند السنتي. اوكي؟ يبقى الوانس بس هو اللي نزل عند الملي والباقي كله نزل عند الايه؟ السنتيمتر. The next 6 and 34 minus 1 and 25 هناخد النمبرز دي يا مستر وهبدا اعمل لهم subtract اهو. بس بتاكد يا ترى النمبر اللي فوق اكبر من اللي تحت. 34 اكبر من 25 يبقى خلاص انا مش محتاج اعمل بورو من الاول. يبقى الاول اتاكدت ان المينتس اللي فوق اكبر من المينتس اللي داون. اوكي وبعدين كده نقول 4 minus 5 can't be here 2 and here 14. 14 minus 5 equals 9. 2 minus 2 0 and 6 minus 1 it's 5 so the answer will be 5 and 9 minutes. The next يلا بينا هنروح نعمل بقى ايه؟ هنعمل بلس. مين مع مين يا مستر؟ قال لي 825 هنعمل لها بلس 35 minutes يبقى ننزلها تحت ال 35 minutes وهنا الاور مفيش حد خالص. ونبدا نعمل الاديشن 5 بلس 5 10 0 carry up 1 1 بلس 2 3 بلس 3 6 والمفروض هنا 8. وكنا حبايبي اتفقنا لما شرحنا الليسون ده اول ما تلاقي هنا نمبر اكبر من 59 زي ال 60 على طول ال 60 minute تتحول وتتغير تبقى 1 hour. 60 minute تتغير تبقى ايه؟ 1 hour يعني يطلع معايا 9 and 0 0. The next question 4 by 3 by 7 equals 4 by what؟ فبقول له انت نزلت ال 4 زي ما هي وعاوز تكتب 1 number يبقى خد ال 3 by 7 اعمل لهم multiply مع بعض. فاقول له 3 by 7 equals 21. The next question
The multiplicative equation of 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 equals 40. هو عاوز يكتبها بشكل المالتبلاي مش البلس، فبقول له طيب ال 8 هنا repeated how many times؟ فبقول له 5 times so 8 by 5 equals 40. بس كده يا مستر؟ يبقى المالتيبليكيشن ايكويشن معناه او المالتيبليكيتيف ايكويشن معناه انا عايز اكتبها بشكل المالتبلاي. طيب مين هو الاديتيف ايدنتيتي element؟ طالما additive يبقى اللي تبع البلس. خلي بالك additive يعني تبع البلس. مين هو؟ هو الزيرو. يعني مين الاديتيف ايدنتيتي element؟ هو الزيرو. اما لو قال لي المالتيبليكيتيف ايدنتيتي element هقول له 1. مالتيبليكيتيف يعني تبع المالتبلاي يبقى ال1. اما الاديتيف ايدنتيتي element هو مين؟ هو الزيرو. 3200 equals how many hundreds؟ ال hundreds جواها 2 0. كنسل ال 2 0 مع 2 0 فيطلع معايا الانسر 32. 4 by 7 equals 7 by 4. This which property of multiplication؟ دي بنسميها commutative. commutative اسمها ايه؟ commutative. ودي المفروض احنا حفظناها كتير في اسئله اللي تشوز. طيب a by 7 equals 21. يا ترى ال a هتكون بكام؟ فبقول له تعالى تشوف ال a هنا مكانها. بيسالني ايه النمبر اللي اعمله باي 7 يطلع معايا 21؟ بيقول لي ال a عندنا هتكون ب 3. The next question number 12. The area of the opposite figure equals what؟ انت عاوز تجيب الاريا بتاع الشيب ده صح كده؟ فبقول له طيب سهله خالص. اول حاجه ان انا بحاول اعول completely النمبرز. فاللاين الكبير ده هيطلع معايا ب 6. ليه؟ لان اللي قدامه هنا 3 و 3 فيطلع معانا ب 6. طيب وبعدين ببدا ارسم لاين كده اهو عشان اجيب الاريا اوف ذيس شيب الون واجيب الاريا بتاعت ده لوحده. طيب ده لوحده يا مستر يعني 3 باي 6 بلس الشيب التاني لوحده اللي هي 6 باي 3. فبقول له 6 باي 3 تطلع معانا 18 بلس و3 باي 6 18. ولما اعمل 18 بلس 18 تطلع معايا 36 متر سكوير. ليه حطيت ال2 فوق؟ عشان خاطر هي ايه؟ area. Number 13. The area of rectangle was 3 cm wide and 9 cm. عرفنا ان الاريا of rectangle هي length times width. length times width يعني 9 by 3 equals 27 cm square. البريمتر of rectangle الرول بتاعتها 2 lengths plus 2 widths أو lengths plus widths by 2 lengths plus widths by 2. The area of rectangle with 8 cm and 2 cm wide equals the area of square of side lengths what؟ بيقول لك لما انت هتجيب الاريا اوف ريكتانجل، الاريا اوف ريكتانجل يعني المفروض هعمل 8 تايمز 2 هتطلع معايا equals 16. فبيقول لي ان الاريا اوف ريكتانجل هي الاريا اوف سكوير. اقول له طيب يبقى انا معايا سكوير الاريا بتاعته بكام يا مستر؟ قال لي الاريا بتاعته هتكون ب 16. فبسال نفسي وات از ذا نمبر باي اتسيلف يديني 16. فبقول له 4. 4 by 4 equals 60. The next question. The side length of a square equals its perimeter divided by what؟ احنا عارفين ان البريمتر اوف سكوير هي side by 4. فلما يحب يجيب السايد يبقى هيعمل البريمتر divided 4. هنعمل البريمتر ايه؟ divided 4. Then next question. If the area of the opposite figure equals 25. بيقول لي ان الفيجر بتاعنا ده سكوير. اوكي طيب لو الاريا بتاعته ب 25 يبقى الفاليو اوف اكس بكام؟ فبسال نفسي وات از ذا نمبر باي اتسيلف يديني 25. فبقول له 5. 5 هي لما اضربها في نفسها تديني 25. Question number 18. مين هو النمبر اللي هو only even prime number؟ only even prime يعني هو even وفي نفس الوقت prime. بيقول لي الوحيد اللي ينفع يكون even وبرايم هو ال2. الوحيد اللي ينفع يكون even وبرايم هو مين؟ ال2. لو انت مش فاكر ارجع للنوت بتاعتك، احنا كتبناها من شويه واحنا بنراجع في اللي تشوز. قلنا البرايم نمبر هم 2 3 5 7 11 والايفن 0 2 4 6 8. فالنمبر اللي موجود في البرايم والايفن هو مين؟ هو ال2. طيب لو قال لي smallest odd prime ويكون smallest يكون 3. يبقى ال smallest odd prime هو مين؟ 3. اما ال only even prime هو مين؟ هو ال 2. طيب the prime number has two different factors. مين هما؟ اقول له 1 and itself.
يعني ايه يا مستر؟ يعني بقول له ال1 والنمبر نفسه. يعني مسألة 2 مين الفاكتورز بتاعتها اللي هو برايم نمبر؟ قول لي 1 وال2، يبقى ال1 and itself 1 and itself. The number 37 has how many factors and it's a number. فبقول له 37 has two factors اللي هي 1 by 37 and it's called prime number. It's called the prime number لأن عنده two factors بس. أما ال 15 مين ال factors of 15؟ فبقول له ال 15 يعني 1 by 15 و 3 by 5. فطلع عندها how many factors؟ 1 2 3 4. طلع عندها 4 number because it's called. لا يا مستر ثواني، انا هنا مش هكتب الفور، انا هكتب الفور هنا it has 4 factors، عشان كده بنسميه composite number. بنسميه composite number. ليه يا مستر composite؟ لان عنده more than 2 factors اللي هم ال 4 factors. يبقى لو number عنده 2 factors بس بنسميه prime number، لو عنده more than 2 factors بنسميه composite numbers. The number of factors of prime number. Prime number بيكون عنده how many factors يا حبايبي؟ 2 factors. مين هم؟ 1 and itself. Again مين هو ال even prime number؟ سامع واحد بيقول 1، اوعى تقول 1. ال 1 ولا هو even ولا هو prime. خلي بالك تيك كير. مين هو ال even prime؟ ال 2 يا مستر. ال 2 هي ال even prime number. طيب the next question. How can we find the greatest common factor of 4 and 8؟ كل اللي انا بعمله بجيب الفاكتورز اوف 4. ال4 عندنا 1 باي 4 وكمان 2 باي 2. طب وال8 بقول له ال8 1 باي 8 وكمان 2 باي 4. يبقى ال4 عندنا الفاكتورز بتاعتها 1 2 4 وال8 عندنا الفاكتورز ليها 1 2 4 8. مين هو اكبر كومون؟ هم طبعا الفاكتورز الريبيتد ال1 وال2 وال4، اكبر واحد فيهم هو ال4. طيب the smallest odd prime. احفظ بقى الاسئله دي. odd وبرايم. الاود نمبر هم 1 3 5 7 11 صح؟ 9 11. طب مين هو البرايم؟ 2 3 5 7. اصغر odd وبرايم هو 3. اصغر odd برايم هو مين؟ هو 3. The next 30 equals how many tens؟ التنس هنجيبه 1 0 يبقى يطلع معايا الانسر 3 بس يا مستر. طيب the next question. 160 equal how many tens؟ equal 16 tens، لأن الزيرو ده كانسل مع الزيرو اللي جوه التنس. ال 120 equals how many tens؟ equal 12 tens. طب ال 100 بيكون في البوكت بتاعته 2 0، كانسل 2 0 مع 2 0 اتبقى معايا 6. ال 1000 في البوكت بتاعته 3 0، كانسل ال 3 0 مع 3 0 فيطلع معايا الانسر equals 2. طيب حبايبي لو حبينا نعمل 6 باي 90، اتفقنا اول حاجه بنعملها الزيرو دوت put it outside، وبعدين 6 باي 9 equals 54. اوكي the next question 7000 باي 6 هننزل 3 zeros outside، وبعدين 7 باي 6 equals 42. the next 600 باي 4 2 zeros outside و4 باي 6 equals 24. the next 8 by 4 by 2 equals 8 by what by 2؟ قال لي الميسنج عندنا هنا هيكون 4. دي يا مستر اسمها associative. طب 2 by 6 by 5 هي 2 by 6 by الميسنج عندنا هيكون 5، اسمها associative. يلا بينا next question match. وساعات question بتاع الماتش بيجي لنا في الاكزام، او ممكن كمان مفيد ان انا بعرف منه شويه answers. طيب ال 4 كيلو جرام لما اغيرها لجرام زيها فتطلع معايا 4000 جرام. 4 كيلو متر تطلع معايا 4000 متر. وال 4 دي سي تطلع معايا يا مستر يا اما ملي سنتي دي سي، فاما تبقى 40 سنتي او 400 ملي. وال 4 سنتي عارفين ما بين السنتي والملي بس هو 10، فيطلع معايا 40 مليمتر. The next the area of a square of side length 6. يعني ايه area of a square؟ يعني side by side، يبقى هنعمل 6 by 6 تطلع معايا equals 36 سنتيمتر سكوير. سنتيمتر سكوير ليه يا مستر؟ عشان هو عايز يجيب الاريا. The next the perimeter of rectangle. يعني ايه perimeter of rectangle؟ يعني length plus width by 2. length plus width by 2. 6 plus 4 10 by 2 تطلع معانا 20 سنتيمتر بس يا مستر لان هي perimeter.
The perimeter of a square. ايه هي الرول of a square؟ ها side by 4. Side by 4. So 10 by 4 equals 40 centimeter. الاريا of rectangle يعني length by width. Length by width. So 6 by 3 equals 18. حبايبي مهم جدا تحفظ الرول. يبقى الاريا of square side by side. اما البريمتر اوف سكوير سايد باي 4. احفظهم كويس عشان خاطري. بريمتر اوف ريكتانجل لينكس بلس ويدث باي 2 او 2 لينكس بلس 2 ويدث. والاريا اوف ريكتانجل لينكس باي ويدث. اوعى تتلخبط ما بينهم، اكتبهم عندك في النوت وتراجعهم قبل الامتحان. طيب next one a factor of 20. اديني فاكتور من الفاكتورز اوف 20. يعني كام باي كام يديني 20؟ فقال لي من ضمن الفاكتورز ديت اللي هي 10 عشان 10 باي 2 equals 20. The next the greatest common factor of 24 and 30. يا ترى ينفع تكون 32 ولا 19 ولا 6؟ قال لي احسن حاجه ليها هتكون ال 6 لان 6 باي 4 equal 24 و 6 باي 5 equals 30. The next a multiple of 8. يعني عاوزين نمبر يكون في table 8 يكون موجود في الانسر of table 8 فقال لي هيكون 32. a prime number اللي هو ال 19. 19 هي prime number اللي ما عندهاش الا 2 factors هي ال 1 وال 19 بس. وبعد ما خلصنا يا ولاد اسئله الماتش يبقى احنا كده عرفنا تشوز كومبليت. طبعا ممكن يجي لنا اي حاجه من الحاجات دي برضو يجي لنا فيها بوت رايت اور رونج عادي جدا. ركز فيها برضو وتحل الكويستشن وتشوف الاجابه صحيحه ولا خاطئه. دلوقتي بقى بنخش اللي هي الاساي كويستشن او انسر ذا فولوينج كويستشن. بقى ممكن يجي لي فيها بروبلم سولفينج، يجي لي كويستشن زي مالتيبلاي، يجي لي فيها اي حاجه من الحاجات دي. ركز فيها برضو وانت بتحلها هتلاقي الاسئله فيها ان شاء الله سهله جدا. سارة purchased 3 كيلوغرام 400 جرام. اول ما يجي لي الشكل بالنمبر ده تروح على طول مجمعه 3400 جرام. ايه ده على طول؟ ما هو 3 كيلو جرام بتنزل في ال 1000 وال 400 تنزل. 5 كيلو جرام 217 يعني 5217 جرام. What is the total؟ عاوزين نجيب التوتال بتاعهم كلهم. ده معناها ان انا محتاج اعمل بلس ما بين 3400 بلس 5217 فيطلع معايا 7168 فيطلع معايا الانسر 8617 جرام. The next look at the line plot. معانا اللاين بلوت الجميل ده. اللاين بلوت قال لي خلي بالك ان الاكس بواحده بتكون equals to children وده معناها ان العلامه الواحده بتكون ب1. اتفقنا؟ تمام. What is the scale for this number line؟ لو جينا شفنا السكيل بتاع النمبر لاين هو هنا كان 4 وبعدين بقى 6 وبعدين ال 6 بقت 8 وال 8 بقت 10 وال 10 بقت 12 يبقى كل مره بيزود 2. كل مره بيزود كام؟ 2. طب what is the number of children trained 7 hours in a week؟ فين number 7 between 6 and 8 اهو. How many children؟ It's 3 children. 3 children train 7 hours in a week. Question number 3. A train leaves for Alexandria at 2:30 p.m. It takes 1 hour 25 minutes to reach to Panha. يعني هو start at 2:30 وفضل ماشي بالترين بتاعه 1 hour and 25 minutes وبيسألك يا ترى at which time أو what time will it reach at بنها. يبقى الاند تايم هيوصل الساعة كام؟ فكل اللي انا بعمله ان انا هعمل ال 2:30 هعمل لها بلس ال 1 hour و 25 minutes. ليه بلس يا مستر؟ عشان عاوز اعرف الاند تايم انا زودت كام على 2:30 عشان اجيب الاند تايم. فلما عملنا بلس طلع معايا 0 بلس 5 5 3 بلس 2 5 و 2 بلس 1 3 so it will reach at بنها at 3:55 minutes p.m. The next, a physic can of mass 300 gram. Jana bought 6 cans. يبقى الكان الواحدة الماس بتاعها 300
وجانا bought من الكان ديت 6 cans. So what is the total mass of cans in kilogram and gram؟ خلي بالك توتال هنا بقى مش معناه ان انا هعمل بلس اللي هو 6 بلس 300، لانه مش منطقي ان انا اعمل 6 cans بلس 300 جرامز، هما اصلا حاجات مش شبه بعض. امال ايه يا مستر؟ الكان الواحده 300، يبقى انا المفروض هجيب ال 6 cans، يبقى هعمل 300 بلس 300 بلس 300 بلس 300 بلس 300. او الاحسن ان انا اعمل 300 باي 6 تطلع معايا 2 zeros outside، و6 باي 3 equals 18. ال 18 ده كله كده جرام، يعني equal 1 كيلو جرام and 800 جرام، لان هو عاوز الانسر in كيلو جرام and جرام. Question number 5 بيقول لي the triangle and square have the same perimeter. يعني البريمتر هنا وهنا زي بعض. اقول له طيب تعالى الاول نجيب البريمتر اوف تراينجل. ازاي نجيبه؟ كل اللي انا هعمله ان انا هعمل 20 بلس 16 بلس 12، لان احنا عارفين البريمتر فور اني شيب بنعمل بلس. بريمتر لاي شيب عندنا بنعمل له ايه؟ بلس. So 6 plus 2 equals 8. 2 plus 1 3 plus 1 it's 4. So the answer here will be 48. هو بعد كده عاوز يجيب ايه؟ بيقول لي السكوير عنده نفس البارامتر، فعاوز يعرف الوان سايد بكام. فبقول له هو البارامتر اوف سكوير هي المفروض سايد باي 4، دي البارامتر صح؟ فلما يكون معايا البارامتر ب 48 فبسأل نفسي وات از ذا نمبر باي 4 يديني 48، يعني كأني هعمل بالظبط 48 ديفايدد 4 تطلع معايا بكام يا مستر؟ بيطلع معايا الوان سايد اللي هو الاكس يطلع معايا ايكوالز 12، لان 4 باي 12 equals 48. Question number 6. These two rectangles have the same area. يعني الاريا اللي هجيبها من هنا نفس الاريا اللي هنا. طب الاريا دي هتبقى ايكوال كام؟ قال لي ايكوال 6 باي 3 اللي هي تطلع معانا ايكوالز 18. طيب نروح بقى مين؟ للسكند شيب. لما يكون الاريا بتاعت دوت ايكوالز 2 باي اكس. اوكي؟ طيب هي 18، فبسأل نفسي 2 باي كام تديني ال 18؟ فبيقول لي 2 باي 9، لان احنا عارفين الاريا هي length by width، يبقى length of the second rectangle it's 9. The length of the second rectangle is 9. يبقى انا الاول بجيب المعلومات من الشيب الاولاني، بجيب الحاجه اللي هو عاوزها كانت بريمتر او اريا، واروح اطبقها على الشيب الثاني واركز في الرول بتاعنا كويس. Mina runs 5 kilometers a day if he runs 6 days a week. يبقى في الداي الواحد هو بيجري 5 كيلومتر. طب لو جري 6 days يبقى معناها المفروض ان انا هعمل 5 باي 6. طيب how many kilometer does he run in 7 weeks؟ طب في ال 7 weeks هيجري قد ايه بقى؟ طبعا الكلام ده a week، يبقى هعمل النمبر ده كمان باي 7. يبقى ال 5 كيلومتر عملت لها باي 6 عشان اجيب في الويك الواحد جري قد ايه، وبعدين في ال 7 weeks يبقى عملت كمان باي 7. طيب هاجي اقول كده ان 5 باي 6 equal 30. 30 by 7 equals put 0 and 3 by 7 equals 21. So he will run in 7 weeks 210 kilometers. The next, Hanny bought 3 bags of water bottles. Each bag had 3 rows of 4 bottles. يبقى النمبرز الثلاثة دول هعمل لهم ايه؟ قال لي هنعمل لهم multiply 3 by 3 by 4، لانه معاه 3 باك. each باك كل واحدة منهم بيقول لي كل باك عندها 3 rows of 4 water bottles. اوكي يبقى كل واحدة عندها 3 rows of 4 water bottles. اوكي طيب يبقى نعمل ايه؟ يبقى انا كده عملت 3 باي 3 باي 4 هيطلع لي الانسر اللي هي 3 باي 3 equals 9. 9 باي 4 تطلع معانا equal 36 bottles did هاني buy. اوكي يبقى هاني bought 36 bottles. طيب ممكن يجي لي كويستشن تاني apply the properties of multiplication to solve the problem. معانا 3 باي 2 باي 4. ازاي اعمل بقى البروبرتي بتاعتنا؟ زي ما احنا عارفين انا ممكن اعمل حاجه كده، اعمل هنا براكت واسميها associative. ايه ده بس كده يا مستر؟ كونك انت عملت براكت على 2 نمبرز منهم يبقى انت كده عملت associative. واجي اقول له 3 باي 2 equals 6
6 باي 4 تطلع معانا equals 24. يبقى مهم جدا حبايبي بعد ما تعمل براكت تكتب اسم البروبرتي اللي انت عملتها. طب تعالى في اللي بعدها. قال لي بدل ما اعمل كده يا مستر انا ممكن اعمل الاول 5 باي 2 باي 7، وكون انا غيرت ما بين النمبرز دي يبقى انا كده عملت حاجه اسمها commutative. وبعدين لو عملت براكت بعدها يبقى انا كده عملت كمان associative. خلاص يبقى انا اخدت ال 5 باي 2 الاول لانها اسهل ليا ان انا اعمل 10 باي 7، فكتبت كوميوتيف لان انا بدلت نمبرز مكان بعض. طالما بدلت نمبرز مكان بعض يبقى اسمها كوميوتيف. وبعدين عملت براكت على التو نمبر اللي هتعمل لهم ملتبلاي يبقى اسمه اسوشيتيف. وبعدين 10 باي 7 ايكوالز 70. يبقى كل اللي انا بعمله في البروبرتي ان انا بكتب اساميه. طب لو في باي 1 يبقى اكتب ان انا عملت identity property. The next find the unknown value. 7 by 5000 equals 7 by 5 باي حاجة. ايه الحاجة اللي ناقصة؟ بقول له والله يا مستر ال 5000 دي هي ما هي الا 5 باي 1000، يبقى الام عندنا هنا بكام؟ ب 1000. letter B 3 by 7 by 6 equals 3 by m by 6. 3 نفس 3 وال 6 زي ال 6 يبقى الام دي مكانها ايه؟ مكانها ال 7. next 9 by 4 equal 4 by m، الام دي هتكون مكانها ال 9. letter D 248 by m equals 0، يبقى الام دي هتكون مكانها ايه؟ 0. لان number by 0 equal 0. طبعا دي ممكن كمان تيجي لي يا حبايبي كومبليت في الامتحان يقول لي 248 by number equal 0، يبقى هنا نكتب ايه؟ على طول 0 وانت مغمض عينك. Find the greatest common factor of the given number. طيب يلا حبايبي نرجع نتدرب ازاي ممكن نجيب ال greatest common factor لل 12 وال 18 بكل سهولة. أول حاجة بتروح تعملها ممكن تستخدم أي حاجة من اللي أنت عرفتها، يا إما تري دايجرام، ممكن تري أو الريمبو أو فكرة اللي هي الإيه الحرف التي. أوكي أي واحدة منهم مفيش مشكلة بالنسبة لك. طيب يعني ممكن مثلا أكتب ال 12 كده أهو وأرسم التي كده وأجي أقول كام باي كام يديني 12، فأقول له كده مثلا 1 باي 12، بعدين 2 باي 6. ليه 2؟ لأن 12 دي even number. وبعدين 3 باي 4، 3 باي 4. طيب في حاجة تاني بعد كده 4 باي 3 خلاص كتبناه، بعدين 6 باي 2 خلاص كتبناه، و12 باي 1 كتبناه. يبقى الفاكتورز اللي 12 هنا اهو هي ال1 وال2 وال3 وال4 وال6 وال12. طيب نروح بقى ناخد ال18. تعالى مثلا نعمل ال18 نعملها بايه بقى؟ ادي ال 18 اهي في كام باي كام يديني 18، فممكن اقول له كده 1 باي 18، وبعدين اقول له كده 2 باي 9، وفي كمان بعدها 3 باي 6. طيب تمام. حاجة تاني 4 لا 5 لا، بعدين 6 باي 3، بعدين 9 باي 2 وهكذا. طيب يبقى ال 18 عندنا النمبرز بتاعتها 1 و2 و3. طبعا انا بحاول ارتبهم كمان حبايبي من الصغير للكبير عشان يكون ايه اسهل ليكم كمان في الكتاب. طيب انا بقى طالب منك تجيب مين هم الكومن فاكتور بعد كده. الكومن فاكتور اللي هم ال1 وال2 وال3 وال6 هم دول الكومن فاكتور. طيب يبقى لو طلب منك مين هم الكومن فاكتور هتروح قايل له كده ال1 وال2 وال3 وال6. طيب انا بعد كده طالب منك بقى مين هو الجريتست كومن فاكتور. اكبر كومن فاكتور عندنا هو مين؟ هو ال6. تمام. يبقى في اول كويستشن كده انا كده خلصت لك مين الجريتست كومن فاكتور هي مين؟ ال6. طيب تعالى تاني نجيب ال40 وال50. يلا ها ال40 ممكن نقول كده ادي ال40 اهي كام باي كام يديني 40؟ 1 باي 40. تمام. وبعدين 2 عشان ده ايفن نمبر 2 باي كام؟ باي 20. طب وال3 لا 4 ايوه في 4 باي 10 كويس جدا. وبعدين في بعد كده ال5 في 5 باي 8. مهم جدا حبيبي تجيب كل الفاكتورز ما تسيبش حاجه خالص. تمام. طيب يبقى ال40 عندنا مين هي الفاكتورز بتاعتها؟ اقول له كده 1 2 4 5 8 10 20 40. طيب هنروح بقى كده عند مين؟ عند ال50. ادي ال50 اهي. ادي ال50 1 باي 50، 2 باي 25، 3 لا 4 لا 5 5 باي 10، 6 7 8 9 كلهم لا. وبعد كده ارجع تاني ل 10 باي 5 وهكذا. يبقى ال 50 عندنا الفاكتورز بتاعتها هي 1 and 2 and 5 and 10 and 25 وبعدين ال 50. طيب مين هم الكومن فاكتور؟ هي ال 1 وال 2 وال 5 وال 10 وبس.
يبقى الكومن فاكتور عندنا هما ال1 و2 و5 و10. مين بقى اكبر common factor فيهم the greatest؟ هو مين؟ هو 10 اللي هي 10 by 4 equal 40 و 10 by 5 equals 50. يبقى اكبر common factor عندنا هو مين؟ هو ال 10. هو ده الانسر بتاعنا. طب مستر الستبس دي مهمه جدا واوعى تمسحها في الاكزام لان كل الستبس دي بتاخد عليها درجات في الامتحان. اوكي طيب يلا ناخد ال 10 وال 24. طيب ادي ال 10 اهي كام باي كام؟ يديني 10 1 باي 10 وممكن نقول 2 باي 5. حاجه تاني؟ لا مفيش يا مستر خلاص. يبقى دي ال 10 عندنا هي 1 2 5 10. تمام. طيب نروح بقى لل 24. 24 كام باي كام؟ يديني 24 فقال لي في 1 باي 24. تمام. وفي بعد كده 2 باي 12. اوكي طيب في 3 قال لي في 3 باي 8. تمام. في 4 قال لي في 4 كام باي كام؟ 4 باي 6. تمام. يبقى انا خدت 1 و2 و3 و4 5. لا ال 6 خلاص نرجع تاني 6 باي 4. 7 لا وبعد كده نرجع 8 باي 3 وهكذا. يبقى ال 24 عندنا الفاكتورز اللي هي 1 2 3 4 وبعد ال 4 8 وفي 6 وفي 12 وفي 24 اهم 1 2 3 4 5 6 7 8. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 فاكتورز كتبتهم كلهم. طيب طالب مني بقى مين هم الكومن فاكتور اللي هي الريبيتد، فبقول له اول حاجه ال1 وبعدين ال2 ادي ال1 وبعدين ال2 3 لا ال4 لا وهكذا لا ولا ال5 ولا ال10 ولا اي حاجه خالص. طيب مين هي بقى الجريتست كومن فاكتور؟ تطلع معانا equals 2. تطلع معانا equals مين؟ 2 هو الجريتست كومن فاكتور اللي هي 2 by 5 equal 10 و 2 by 12 تدينا 24. يبقى 2 هو اكبر كومن فاكتور موجود ما بين ال 10 وال 24. يبقى ممكن تستخدم شكل التري او شكل التي او شكل الرينبو، اي واحد منهم يريحك. المهم ان انت تكتب من خلالها الفاكتورز اللي عندك كلها ولازم تكون حافظ التيبل كويس وتجيب كل الفاكتورز. طيب the next find the missing number and name the property. ساعات يا حبايبي بيجي لي الكويستشن ده في الاكزام بيجي لي على شكل complete، يا اما بعمل complete للميسنج نمبر او يطلب مني اسم البروبرتي، فمهم جدا تبقى عارف ده وعارف ده. طيب كام باي 1 يدينا 12 فبقول له هي نفس ال 12. طيب اسم البروبرتي دي ايه؟ ممكن نسميها identity property. identity property. وكمان ممكن نزود لها كلمه multiplicative لان هي تبع المالتبلاي. طب لو كانت بلس يا مستر كنا هنسميها additive بس كانت تبقى بلس 0 خلي بالك، لكن عشان دي باي 1 يبقى اسمها multiplicative identity. طب 9 باي كام equal 0؟ اقول له 9 باي 0 equal 0 ودي كده اسمها 0 property. 0 property. تمام. طيب يلا اللي بعد 5 باي 6 هي كام باي 5؟ هي 6 باي 5 ودي ممكن نسميها يا مستر اسمها commutative. اشمعنى commutative؟ لان انا مبدل ما بين التو نمبرز. طيب كام باي 500 equal 0؟ فاقول له 0 باي 500 equal 0 دي لسه قايلين عليها 0 property. 0 a property. the next 1 باي كام يديني 708 فبقول له 1 باي 708 equal 708 ودي كده تبقى اسمها برضو ايه؟ المالتيبليكيتيف identity. multiplicative identity. تمام. يلا نروح للي بعده. 2 باي كام equal 10 باي 2 فبقول له 2 باي 10 هي 10 باي 2 ودي كده بنسميها commutative. تمام. اوكي. the next find the area and the perimeter. ممكن يجي لي الكويستشن ده بقى ما يجيليش في complete ولا تشوز، لا ممكن يجي لي عادي خالص في الاسئله العاديه. طيب تعالى نفتكر منها الريكتانجل والسكوير. طيب لو انا معايا ريكتانجل الاريا بتاعته يعني length باي width. احفظ الرول هنحاول تعيده معاك كذا مره عشان تحفظه. 9 باي 2 equals 18 سنتيمتر سكوير عشان دي اريا. طب لو طلب البريمتر نعمل length بلس width باي 2. length بلس width باي 2 يعني هنقول 9 بلس 2 باي 2 او 9 بلس 2 بلس 9 بلس 2. ماشي. تطلع معاك كام؟ 11 باي 2 تطلع معايا 22
سنتيمتر بس. يبقى length plus width by 2 او length plus width plus length plus width. اوكي طيب نروح بقى للسكوير عشان نفتكره. ها ازاي نجيب الاريا اوف سكوير؟ فبقول له side by side side by side يعني 9 by 9 81 متر. لا يا مستر سكوير عشان دي اريا يبقى نكتب عليها 2 من فوق. طب لو عاوز بريمتر فبنعمل side by 4 perimeter side by 4 so 9 by 4 تطلع معانا كام؟ 36 متر بس. The next write an equation for each of the following comparison. عاوزين نكتب شكل الايكويشن and then solve it. يعني ايه equation؟ equation دي بيكون عندي letter وفي equal، يكون في letter زي A او B او C او X او Y او كده، ويكون في letter على حسب الكلام اللي بيقول لي. بيقول لي what number is 5 times the number 6. فبيقول لك لو انا عملت 5 by 6 equal كام؟ فبقول له equal مثلا اي letter وليكن الام. وبعد ما كتبت الايكويشن هي دي الايكويشن اللي هو عاوزها، بعد كده بيقول لي solve it احلها، اقول له حاضر. يبقى الام بتاعتنا equals 30. يبقى ده الانسر بتاعنا اللي هي 5 by 6 equals 30. The next 36 is دي يعني equal. يبقى 36 equal كام؟ 4 times a number. النمبر ده اسمه ايه؟ اسمه اي حاجه وليكن n مثلا. اوكي طب what is this number؟ فبقول له بقى يبقى ال n دي equal 4 by كام؟ equal 36. فبقول له 4 by 9. The next question solve each of the following. ممكن يجي لي ده في هي complete او في question عاديه. يقول لي y equals 5 by 10. solve معناه عايز اعرف الليتر عندنا دوت بكام. فبقول له الواي هنا بكام لما اعمل 5 by 10؟ فبقول له الواي هنا هتكون ب 50. طيب x by 3 equals 15. فبسأل نفس الاكس يعني كام by 3 equals 15؟ فبقول له بكون ب 5. اللي بعدها 7 by b equals 21 يعني البي دي هتكون بكام؟ 7 by كام equal 21؟ فبقول له 7 by 3. يبقى هنا البي equal 3 وهنا الاكس equals 5 وهنا الواي equal 50. وكده نكون حبايبي خلصنا الريفيجن المطلوب مننا. مهم جدا تركز في الرولز بتاعت السكوير والريكتانجل اللي احنا خدناهم بريمتر اريا وعدناهم كتير، يا ريت ترجع ترجعهم تاني. ركز مين هم البرايم نمبر، مين هم الايفن نمبر، مين هو الاونلي ايفن برايم قلنا عليه 2، السمولست اود برايم اللي هو 3. مهم جدا تبقى عارف الحاجات دي، مين هو البرايم نمبر ومين هو الكومبوزيت نمبر. وبكده نكون حبايبي خلصنا الريفيجن. ان شاء الله بالتوفيق لكلكم، ان شاء الله كلكم تجيبوا الفول مارك. Thanks a lot for your good listening. See you inshallah in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.